بالرغم من الظروف ومن المصاعب ومن الإكراهات الموضوعية وغير الموضوعية ومن القصف، يعني أرض بر جو. وما تبقاوش تسمعوا ديك الكلام ديال هذاك hors-jeu، لأن هذاك نيت راه hors-jeu، هذاك الوزير راه hors-jeu، باش ما تبقاوش تصنتوا ليه بزاف. تيعطينا الامال حول 2021 بانه سيخلق 2 ديال المليون ديال مناصب الشغل، وبان وزارة الصحة سيكون له الحظ الاوفر فيها وكذا وكذا. الا كاين شي تبخيس هو هذا، ولكن على الحكومة ان تقوم بدورها كمؤسسة واحدة منسجمه، ومشي بحال واحد جوج مجوجين ومصاحبين وواحد تيشوف في الاخر. دابا انت معايا في الحكومة وانت تتقول لي انا وزارة الصحة بغيتها، ولا وزارة التربية الوطنية بغيتها، ولا وزارة كذا بغيتها. اش غتبغي؟ واش حنا تنديروا؟